فيديو بنتشر لشيخ وهو بالمسجد لحظة ما حصل الزلزال في المغرب وترديده بالله أكبر خشية من هالكارثة. فيديو بنتشر لبنت وهي على live التيك توك بصورة مخلة وبيظهر ردة فعلها لما حصل الزلزال. فيديو بيظهر هروب مغني من الحفل لحظة وصول الزلزال. آلاف من الضحايا اللي انتهت حياتهم جراء هالكوارث. قبل دقائق كانوا بيمارسوا حياتهم بشكلها الطبيعي، وفجأة وبدون سابق إنذار انتهت حياتهم. اللي بدي أوصله إلي وإلك إنك أنت اللي بتصنع نهايتك بإيدك، وأنت اللي بتقرر خاتمتك تكون بالطريق الصحيح أو السيء. مش شرط بموضوع الزلزال، لأنه من لم يمت بالسيف مات بغيره. أنا وإنت والجميع عنا أخطاء وزلات ومعاصي، لكن منا اللي بيجاهر بمعصيته كأنها حياته مش رح تنتهي، ومنا اللي ربنا ستره وستر على حاله. ضروري تقتنع إنه حياة الإنسان بثانية واحدة بتنتهي وبلحظة ما بتكون متوقعها. ما تخليها تنتهي بحالة تطلع فيها لا دنيا ولا آخرة. والله من وراء القصد. من فلسطين المحتلة عزائنا لأهلنا في المغرب.